سلام شيرات، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله. قبل ما نبدو نصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. هنا جبت لكم معقودة الوهرانيه شابه بالبزاف، شوفوها كي دايرة. هنا تخرج روعه والله العظيم. هنا جبت البطاطا حمراء بيضة اللي عندك، قشرتها كما تعرفوا، قطعتها دوائر، درت لها الملح وخلطتها غاية الغاية هنايا، ودرتها في كسكاس تفور. انا نفور البطاطا ما نغليهاش، كاين اللي يغليها بصح من الاحسن يعني تفوريها خير. من بعد هنا ما طابت طحنتها، كل واحد باش يطحنها، تبغي بالفرشيطه ولا بالرحى ولا كيما تبغي، بصح ولا طحنوها وهي حامية، ما تخلوهاش تبرد، خاش كي تبرد راهي توليكم عاصية في الطحين باش كي طحنوها. هنا جبت les épices، غنوريكم les épices. هنايا انا عندي الثوم، السكنجبير، الكركم والقرفه، المعدنوس. هاكا من بعد هنا راني راح نخلطها مليح، نخلط كاع الصوالح، تجي شابه بالمعدنوس. وخطرات نديرها بالكزبر تاني، نخلطهم مليح. هنا راني دايرة الملح من قبل، ذوقوا اذا لقيتوها ناقص فيها الملح زيدوا لها الملح. وكاين اللي يدير الفرماج، هنايا انا ما نبغيش ندير فيها الفرماج، وهنا اللي حابة دير الفرماج دير، كل واحد كيف يبغي. هنا غطيتها بالبورصه ولا بلاع ولا السر تاع المعقوده باش تخرج لكم، ندخلوها في الفريجيدير تبرد، ما نقلوهاش وهي هكذاك حامية. بعد هنا خرجتها من الفريجيدير ربع ساعة، خرجتها من الفريجيدير وقرصتها، رشيت ال plat بالفرينه وقعدت نحط فيها هنا في ال plat باش ما تلصقليش. هنا درت البيض ورمتها في البيض، شوفوا كيف راني نرمدها في البيض. هنا صاي حطيت في المقله راني نقلي فيها. وتاني كاينه حاجة، ما تكثروش الزيت في المقله باش المعقوده تاعكم ما تنحلش. هنا من بعد ما وجدت خرجت حمراء شابه، ما تحلتليش كاع في المقله، خرجت الله يبارك كما راكم تشوفوها ما شاء الله. والله الشيرات خرجت روعه، جربوها وما تندموش عليها. شهيتكم في الجنة. سلام.